3 سباع على موده، يجي ما يجي، يجي ما يجي، يجي ما اجي. هلا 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 هلا. باذنجانه. شنو باذنجانه؟ وين انتم؟ وين؟ صار 3 ايام اتانيكم وماكو. شنو 3 ايام؟ ما تمرون بشارعنا، عليش؟ عمي، فرعكم كله طشات، بينا حيل، اخاف على الحيوان. اي، مو شاد tubeless حيوانك انت. شنو tubeless؟ غير شو اتخذنا عازل فاصل، غير تعرف السالفة شنو هي؟ شعر بالسالفه، احكي. عمي، الحيوان كان مريض ويومين ما طالع للشغلاني. ايه، وديته للطبيب. وديته للطبيب. ايه، وديته للطبيب وشاف الدكتور، شو ضربه ابره اسبيجيك مدري الجيسيك، وقال لي انتظر هسه اجيك. شو انا شفته تاخر، انا طلعت على مسؤوليتي وطلعت على باب الله وانا اروح. يا طلعت هذا؟ ابو سبتي. ابو سبتي منو؟ الحيوان. انت ايش تحكي لحد؟ ايش قاعد تحكي؟ صار لك ساعتين تحكي على الحيوان؟ إيه، لعد على من احكي؟ انا فتين يا ابوي، شلون تبيع النفط انت؟ عشان ابيع؟ إيه. نفط نفط هيك غير. ليش التنكه؟ اذا حكيت انت متنق، انت بالراح النفط. شنو متنك؟ شلعتوا قلبنا انتم، مرقتوا قلبنا مرق. عمي، مو سوا بألف تنكه، بألف 750 على الشراي، انت مبين شراي من وجهك. تنكة نفط ب1000 دينار؟ ايه. ولك ما تخاف من الله يا ظالم البخت؟ ما تخاف من الله؟ ولك هي 250 تبيعها ب1000 دينار، ايش قلت لروحك؟ ايش بيك؟ ذبحتنا ذبحتنا، ايدك فاتت بخشمي، ايش بيك انت؟ عمي، انت تدري الغاز؟ الغاز ماكو، نفط ماكو، ايش بيك انت؟ انت رايح للمحطة؟ ما رايح. شنو المحطة بيش تبيعها هي؟ 250. خلاص، من المحطة روح اخذها، انت تدري المحطة مالك محط رجل؟ ايه. لا شنو، انا 3 ايام يلا انا وبسبتي يلا حصلنا نفطات. في نبيع كان هيجي عمي، الحكي بيناتنا. ايه. تعال اقول لك، شو تريد؟ شنو انت تصعد لي؟ قصدي شغله ما تصرف. لا، ما تصرف. ما تصرف، بس غداي انا وبسبتي 4000 دينار لا كفي. شنو، ايش ياكل كنتاكي هذا؟ هو ياكل جت. عمي، انت تدري بيش الجت؟ هم قل لي بالدولار. والله ما ادري، حتى لا اكون كذاب، طلع الحاسبة ونشوف. اي لا، شنو؟ هاي الحاسبة، يطلع الباقي في الجت بدولار ونص. ليش يابا؟ اي، ما اريد يحلي. شو حلي؟ يعني اكله تمرات شي، تدري بيش التمر؟ ليش يابا؟ هم بالدولار. والله ما ادري، هسه نشوف. ربع دولار يطلع. بدي اقول لك ما كباب، ما نتعشى ما نتغدى. حيوان ياكل كباب؟ انت تكلمت بالحيوان، بدي اقول لك اني انت تاكل؟ الى عداني الحيمي، ما ادور للحيمه. ما شاء الله، يلا ابوي، بيش بعنا يا ست؟ عمي، 750 بلف. بلي. اي، هذا الموجود. تنكة نفط بلي. والبرميل الكبير يعني ب 12 ب 11 حسب الشراي. اخوي. ايش بيك؟ قلبي. شنو؟ محقان قلبك وقف، ايش بيك؟ لا، محقان قلبي، ب 12000 برميل نفط. هذا الموجود. تريد؟ تنكة، ايه تنكة، وامرنا لله. اوبل. وخر شدة في الطريق عمي. شنو يا انت؟ وخر وخر في النهار وياك. يلا اترسها لعينها، مو شو تقول؟ لعينها لو رجلها؟ لا، لعينها. هو انت بالنفط، انا بالنفط. هي ترسها، مو تخشمه عليه. هذا هو هذا الحدا اللي هنا. اوه، هيك مردن قلبي وطلعني 1000 دينار، قلبي هيك زرفنا زرف. يلا عمي، فضنا، عندنا شغل. فضنا، ايه. هاي شنو؟ شنو؟ ترى بالناعمه نتعامل احنا. ليش؟ شنو؟ فرق عن السوق 250 دينار. لا. بهذا؟ اي، شنو؟ بالمحطة الله وكيلك ما ينطون. وين نروح؟ امرنا لله. كض هاي فرق مالتك. ايش قد؟ 1000 وربع غير. و500 مال وقع بالقاع. شاش علي بيان. شنو؟ هو لا، انا من اصرف من جيبي؟ من اجيب؟ انت عمي نفاط ولفاط. شنو الحكي هذا؟ والله عمي لو المشتري كلها هيك. كض عمي، كض كض. كض هاي بعد. والله والدك هذا انت مزور. حتى شمس ماكو. امرنا الله. يلا. اوف اوف، تنكة نفط ب1000 دينار. اقول لك بروح ابوك ما تطلع لي الحاسبة بالله. ليش خالص؟ هيك خلينا نحسبها بالله. الحاسبة تخلص وياه لا. اكتب. عود قلم. شو قلم؟ بالحاسبه هاي مالتك. تنكة نفط ب1000 دينار. تنكة نفط 1000 دينار. 5000 مسواق. يصير 6. 6، 2000 الا ربع دفتر ابو 100 مال المدرسة. يصير 8 الا ربع. اليوم الجهال قالوا جيبوا مكانيس ننظف المدرسة 250. يصير 8 عدله. 8 عدله. إيه. بس عندي مرغصتك حشايه وياك. اضيف لها 2000 دينار. عمي، ما ليش؟ مال مغثه مال حضرتك.